سلام صحاباتي، ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. اليوم جبت لكم la recette تاع مقرود اللوز العاصمي. قبل ما نشوفوا la recette صحاباتي، ديروا لي j'aime و commentaire شباب و partage مع les amis تاعكم باش la page تاعنا تكبر ونستفادوا من بعضنا بعض ان شاء الله. ومازال كاين les recettes جدد كاع نحطهم لكم، واي حاجة تسحقوها كتبوها لي ونحطها لكم. هنا شريت الليم تاعي، هنا كان عندي 1 كيلو 400، شللته غاية، غسلته، après قشرته، نشفته، من بعد قشرته بهذه اللي تنقي البطاطا، قسمته ورحت direct هنايا في هاد l'appareil تاعه اللي دير ال jus وحده و les pépites تاعه يقعدوا الفوقه. من بعد هذيك ال quantité تاع 1 كيلو 400 دارت لي نص يوطرو تاع ليم غير ال citron تاعه، ودارت لي هذاك الفنجان بس شوله غير نص، فوق النص بشويه. حكمت هذاك ال zeste تاعه طحنته في ال hachoir، خدمة ساهله نقية وكاع. من بعد حكمت قصعه درت فيها 1 كيلو 500 تاع لوز مطحون كيما الطعام، زدت له نصف الكمية تاعه تاع سكر، 650 غرام تاع سكر. قلعت السكر درته في قابسه وحده، ما بغيتش ندير هذيك العفسة تاع خلطوا كلشي فيه، ما بغيت السكر ندوبه بالمزهر والليم وحده باش السكر يذوب لنا بالخف. برضو خليته يبات، اللي ما تخليهش يبات تخليه زوج سوايع ولا الطريقة تساعدها غايه. حكمت البيض، هنا درت حبه بيض بزوج صفار، دخلوا لي سبع حبات بيض نيشان في ال un kilo 500، كل وحده والحجم البيض تاعها. درت ربع مغارف ولا خمسة تاع مزهر، درت هذاك نص ليم، نص فنجان تاع ليم شوله فايت النص، وزدت له وزدت درت zeste تاع ال citron. ديرو غاية لاباس، ال zeste هو اللي يطبعه، هو يطبع مقرود اللوز. وخلطت كل شيء هنايا، ماشي خلطت كل شيء parce que راه 1:30 تاع الصباح راني نخلط. درت قعدت نلم في la pâte تاعي تاع اللوز. هنا بعد ما لميتها وعجنتها غاية بكف تاع اليد تاعي، قعدت وزنتها وشكلت les boudins نفس الحجم تاع اللوز وقطعتهم كيما هكا. اللي ما عندهاش ال moule هذاك تاع البقلاوه وكاع تاع المقروط، ديري deux doigts وقطعي، deux doigts وقطعي باش يجيوك الحبات متساويين. هنا حجم الحبة تاعي 50 غرام. طيبته، داري احمرار شباب من تحت كيما راكم تشوفوا هكا، même pas 10 minutes يكون طايب. وجدت هذاك ال bol، درت فيه المازهر، زوج مغارف تاع سكر glacé ومغرف تاع فرينه، خلطت bien ودخلت فيه هذاك المقرود اللوز تاعنا، خليته يقطر. ومن بعد جبت papier essuie-tout ونشفته، وكنت موجده في هذيك القصعه sucre glace اللي كنت déjà غربلته. هنايا جيت نشفته ونحطه في القصعه ونغطيه، خلوه ربع ساعه، 20 minutes، عاودوا ولوا له. هنا اللي قلة ديروا هاد العملية تاع تنشفوه. هنايا بعد ما خليته واحد 20 minutes ولا جيت تنفضوا داك السكر الفوقاني غير بكف اليد تنفضوه، ومن بعد تديروا له رشه خفيفة بالصفايه كيما هكا. درت كاع مقروط اللوز تاعي كيما هكا، كملته ومن بعد ديكوريته décoration خفيفه، دوك تشوفوا كلشي معايا. هنا غادي تشوفوا كي خدمته. هنا les fleurs bleues simples مع décoration خفيفة تاع ال pâte à sucre اللي كنت موجدتها من قبل، وهذه هي النتيجة. الحبة جاية كبيرة ما جاياش صغيرة، 50 غرام راهي مليحة مع sucre glace. هذيك هي. اي صحاباتي ما تنسونيش، شوفوا لي هنايا كي طراوه وشوفوا لي التحسال والبنه، ما نحكي لكمش بنه vrai بنين. صحاباتي ما تنسونيش ب j'aime.